بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعين القناة، مرحبا بكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في درس جديد ان شاء الله. هذا الدرس ان شاء الله غادي نتعلموا فيه كيفاش نخدموا مربع. بداو على بركة الله. كما القاعده غادي نبداو بدائره سحريه بحال هكا، تعلمناها مع بعضنا من قبل. كنديروا تنطلعوا بالسلسله، تندير جوج سلسلات، كنخدم واحد جوج ثلاثه أربعة، ثلاثة ديال الأعمدة مع السلسلة باش طلعنا، يعني 4 ديال الأعمدة. المهم انت الا بغيتي ديري غرزة حاش او غرزة نصف عمود، ودابا درت 4 ديال الأعمدة، كندير جوج ديال السلسلات، كنجي للبلاصة المعتادة نخدم فيها 4 ديال الأعمدة. بغيتي ديري جوج سلسلات، بغيتي ديري غير سلسله وحده، على حسب الخدمه ديال يديك كي كتكون. ثلاثة 4 ديال الأعمدة، وعاود ندير جوج ديال السلسلات، نعاود نرجع ندير 4 ديال الأعمدة، وكنرد البال مع هذا الخيط باش ما يتسلش ليا، باش ما نخدمش عليه وما نلقاش فين نجرو. كنخدم 4 ديال الأعمدة حتى كنخدم 4 4 8 16 ديال العمود. ثلاثة 4 بحال هكا، تندير عاود درت 4، كندير عاود جوج ديال السلسلات، الخيط كنرد معاه البال باش ما نخدمش عليه، وكندير 4 ديال الأعمدة، درت جوج السلسلات 4 الأعمدة، جوج السلسلات 4 الأعمدة، تندير 4 الأعمدة 4 ديال المرات. بالنسبه اللي ما كيعرفش يضرب الحساب ديال 16، كندير 4 الأعمدة 4 المرات. بحال هكا درت جوج أعمدة. دابا ها هو الثالث، ها هو الرابع، عفوا هنايا غادي نوريكم واحد الخدمه جديده مازال ما تعلمناهاش، مازال ما خدمتهاش معكم. دابا كنجر الخيط باش نفيني هاد الفراغ هذا، عفوا الخيط ما بغاش يرجع للور. كندور ونجر حتى كتفينا ليا الخدمه، ونحصل على الدائره كما بغيتها بحال هكا. ودابا ما غاديش ندير السلسله، غادي ندير هكا، نلوي الخيط على الكروشي ونجيب السلسله اللي بديت في الاول. عفوا سمحوا لي، نسيت ما خدمتش على هذا على الخيط. كنرجع في العمود وكنخدم على الخيط ديالي باش نفيني الخدمه كتفينا بحال هكا.
كنلوي الخيط على الكروشي، كنجي للسلسله اللي خدمت في الاول كنجر الخيط. دابا ما غاديش ندير منزلقه، ما غاديش نديرها، غادي نخدم بحال هكا وندير غرزه نصف عمود. علاش؟ باش نخدم عليها. دابا كنطلع بجوج ديال السلسلات، ها هي طلعت بجوج د السلسلات ودرت سلسله اخرى، او ندير جوج سلسلات على حسب غادي نخدم فيها من بعد. هذا كنخدم عليه، هذا الخيط هذا كنخدم عليه. دابا كنجي لهاد الفراغ، هذا الفراغ على بان لكم، ها هو هاد الفراغ هذا اللي كنديرو فيه السلسله، كنجي كنخدم فيه واحد، جوج، غادي ندير غير جوج، مهم على حساب القطر ديال المربع اللي بغيتي نتيا. انا غادي نزيد غير جوج من هنايا، جوج من هنايا. دابا طلعت بالسلسله، فاش نضرب الدوره غادي نزيد مازال غير عمود. دابا غادي نخدم فوق هاد البلاصه هادي عادي، غادي نخدم فوق السلسله باش طلعت بحال هكا عمود، ها هو. كنجي لهاد العمود الاخر نخدم فوق منه، عمود حدا عمود. المربع ماشي بحال الدائره، المربع كنديرو التزايد في السلسلات اللي زدنا في اللي كنزيدو. كنتمنى يكون العمل واضح. بحال هكا، جوج، ثلاثة، أربعة، أربعة. دابا غادي نزيد في السلسلة، كنزيد جوج، جوج، راني زدت جوج. كندير جوج ديال السلسلات اللي غادي نزيد فيهم، عاود ندير فيهم تزايد في الصف الموالي. دابا عاوتاني في نفس الفراغ كنزيد جوج اعمده بحال هكا. بحال هكا كنجيو كنخدمو في الاعمده ديالنا عادي، عمود فوق عمود. حتى كنكملو هكا باش كنطلعو صف فوق صف. كنزيدو ديما جوج في هاد الفراغات. بالنسبه لي الا ما بغيتوش يكون هاد الفراغ كبير بزاف، كندير تزايد في هاد الغرزه هادي، في هاد العمود الاخير. تنوصل لهذا الاخير ونوريكم كيفاش. دابا هاد العمود الاخير كنخدم فيه بحال هكا جوج مرات، عاد كنديرو عمود اخر هنايا. نوريكم جوج طريقات في خدمه واحده بحال هكا. كندير عاود جوج سلسلات، كنخدم عمود
انا في الاول وريتكم ديك الطريقه اللي كتكون سهله بزاف. دابا كنجي لهاد العمود هذا كنخدم فيه 2 مرات. هنايا ما كيكونش الفراغ واسع بزاف بحال هاد البلاصه هذه الا كيبان لكم، كنخدم عادي. عفوا. مهم نكمل الصف ونرجع نوريكم كيفاش نخدموا في الصف التالي. انا رجعت لكم بعد ما كملت الصف ديالي. ها هو كنتمنى تكون الخدمه واضحه. وردوا البال ديما فوق الخدمه تكون نفس العدد ديال لتحت فوق الخدمه، وكنزيدو غير في هاد الفراغات. هاد الطريقه كتكون اسهل. ديك الساعه الواحد الا تعلم راه كيزيد من عنده. دابا هنايا في البدايه راه قلنا طلعنا بالسلسله، عاد طلعنا بالسلسله، عاد درنا 2 سلسلات ودرنا 2 اخرين، درنا 4 سلسلات باش طلعنا باش يكون عندنا الفراغ فين غنخدمو. دابا يعني غادي نزيد هنايا غير واحد العمود، حيت السلسله باش طلعت في الاول كتمثل ليا عمود. كندير عمود، كنجي كنحسب هاد الاعمده، هاد السلسلات 1 2، كنجي للثالثه. او هنايا انا حسبت من الفوق، يعني غادي نقول الثالثه بحال هكا. كنخرج النيشان من كلشي. ها هي كما كتبان لكم. دابا غادي نطلع بالسلسله 1 2، كندير بحال هكا. حيت هاد السلسله باش طلعت جات ليا فوق السلسله، يعني فوق العمود، السلسله اللي كيمثل ليا عمود. دابا طلعت ب2 سلسلات، ونملأ الفراغ ديالي ب2 اعمده. عاد كندير 2 ديال السلسلات وكنعاود نملأ الفراغ، نفس الفراغ ب2 اعمده اخرين. هذا هو العمل ديالنا. كنتمنى تكون الخدمه واضحه مزيان. دابا كنخدم فوق هاد الخدمه هادي، فوق الاعمده، كل عمود كنخدم فوق منه عمود حتى كنكمل العمل ديالي. كنخدم فوق عمود حتى كنوصل للفراغ وندير فيه تزايد 2 اعمده، وندير 2 في السلسله، ونعاود ندير تزايد ب2 اعمده في نفس الفراغ، وكنخدم عادي فوق الصف ديالي هكا حتى كنوصل للقطر اللي بغيت في المربع ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس، نكون شرحت لكم مزيان. كنشكركم على التتبع ديالكم، والى الدرس المقبل ان شاء الله.